السلام عليكم ومرحبا بكم عندي في وصفه جديدة من وصفات ام عاد المتنوعه. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشاهدوا هذا الفيديو. بالنسبة للاقتراح ديالي، ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الرايب سائل تيجي زوين بزاف، ناجح، يعني هكذا تصايبوه في المنازل ديالكم احسن من انكم تشريوه. ما عليك اختي، الا بغيتي تشوفي الطريقة وبغيتي تشوفي المقادير، ما عليك غير تبعي هذا الفيديو هذا حتى الاخير باش تعرفي جميع الاسرار وجميع يعني المراحل باش هكذا ينجح معك ويجيك بهذا الشكل هذا وبهذا القوام هذا. راه تيجي زوين بزاف. نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. بارطاجيو الفيديو مع الاهل ديالكم والاحباب ديالكم بطبيعة الحال الا عجبكم الفيديو، فضلا منكم وليس امرا، وخليو لي الاراء ديالكم في التعاليق. ودابا ان شاء الله غادي ندوزو مع المقادير وطريقه ديال التحضير. بالنسبة هنا للمقادير، انا عندي العبارات كلهم، يعني كلشي غادي نعبروه بكاس ديال العنبه. عندي هنايا 3 ديال الكيسان ديال حليب غبرة، يعني راه غني عن التعريف، نيدو راه كلشي تيعرفو. المهم 3 ديال الكيسان. كذلك غادي نضيف معاه كاس ديال السكر، كاس ونص ديال السكر. بالنسبة اللي تيبغي الحلاوة يزيد شوية، يعني يديروا 2 ديال الكيسان، واللي ما تيبغيش الحلاوة هذا جات الحلاوة ديالته هي هذيك، واللي ما تيبغيش الحلاوة بطبيعة الحال يدير غير كاس، واللي ما بغاش يدير السكر كاع بطبيعة الحال ما يديروش كاع بطبيعة، راه تيجي بحال اليوغورت الطبيعي ولا بحال دانون، هذا دانون السوس، راه تيجي زوين بزاف حتى بدون سكر. هنايا كذلك غادي نضيف واحد 2 اكياس ديال السكر فانيلا، وغادي نضيف واحد 2 علب ديال اليوغورت والزبادي اولا دانون بالنكهه ديال ال vanille. غادي نضيف هنايا كذلك 2. صافي، حاولوا انه يكون عاقد، حاولوا حتى داك الماء اللي تيكون فيه هكذا، تيكون في هذا الدانون هذا، داك شوية الماء اللي تيكون هكذا فوق، حاولوا انكم ما تحيدوش، لان حتى هو راه تيساهم في التخمير ديال هاد الرايب هذا. صافي، المهم غادي كيف ما قلت لكم غادي نضيف هاد العلبة الاخرى حتى هي. هنا بالنسبة اللي تيبغي فيه يعني المذاق ديال الحموضة، غنضيف واحد الراس معلقه ولا نصف معلقه ديال، المهم على حسب الحموضة، القوام ديال الحموضة اللي تتبغيو نتوما، ديال السنيده حامضه. بالنسبة للناس اللي تيبغيو المذاق فيه شوية ديال الحموضة، اللي ما تيبغيش بطبيعة الحال هذه اختياري، اللي بغى يديرها يديرها، ما بغاش يديرها ما يديرهاش. المهم بالنسبة لهنايا غادي نضيف 6 ديال الكيسان ديال الماء بارد من الروبيني. انا غادي نخلط هذا وغادي نبدل هاد الزلافه لان ما غاديش تهز ليا الكمية ديال الماء. بحال يعني بحال كل كاس ديال الحليب تندير معاه 2 كيسان ديال الماء، هذا هو يعني القاعدة. هذا غير الماء البارد. من بعد عاد غادي ندوزو للمرحلة الاخرى، كنطربوا هذاك الخليط اللي درنا كامل حتى ما يبقاو لا حبيبات ديال دانون ولا. بطبيعة الحال الا بغيتو تضيفوهم هكذا في الهاشوار ولا في الطحان في الخلاط الكهربائي. كيف ما قلت لكم هنا غادي نضيف 6 كذلك ديال الكيسان ديال الماء غليان، يكون غليان نيت، يكون طايب طالق السبوله ديالو. غادي نضيف 6 ديال الكيسان اخرين. بحال هنا غادي نوصلوا في 4 ديال الكيسان ديال الماء لكل كاس ديال الحليب. صافي، تنضيفوا 4، كيف ما قلت لكم غنضيف 6 ديال الكيسان ديال الماء غليان وانا تنحرك. صافي، هنايا حتى نكمل هاد الكمية ديال الماء غليان. صافي، وتنحركوه مزيان. ها نتوما حتى هنايا راني كملت 6 ديال الماء غليان. صافي، وهنايا صافي غادي ندير غير واحد التحريكه هكذايا خفيفة. صافي، وغادي نجيب واحد، المهم اي حاجة عندكم نتوما هكذا، الا كانت شي بواطه كبيرة ولا، المهم انا درتو في واحد هاد البيدو هذا ديال الماء، هو اللي لقيت عندي زعما اللي غادي يهز لي ديك الكمية، غادي ندير فيه. وحاولوا تزربوا شوية باش يبقى لكم الخليط سخون. صافي. وهنا في هذه الاثناء راني سخنت، شعلت الفران، سخن واحد شوية، سخن وطفيته. غير تتشعلوا الفران، عندي الفران ديال الغاز، غير تيسخن بحال هكا، تيسخن مزيان صافي وتنطفيه. في هذه الاثناء دابا هاني هنايا طفيته، غادي نجيب هاد واحد المنديل بحال هكا وغادي نلوي فيه هاد البيدو هذا، وغادي نديرو في الفران ونسد عليه واحد 6 ديال السوايع تيكون موجود، 6 ديال السوايع تيكون موجود. غير غطيوه مزيان، مازال غادي نزيد عليه عاوتاني غطاء اخر، وغادي ندخلو كيف ما قلت لكم الفران وغادي نسد عليه، وبطبيعة الحال الفران يكون طافي صافي. وغادي نسد عليه واحد 6 ديال السوايع تيكون يعني هكا تيكون واجد. بطبيعة الحال عندكم شي بيدو هكذا ولا شي كميلة هكا ديروه فيها صافي. هنايا من بعد ما داز 6 ديال السوايع خرجته ودرته في الثلاجة حتى برد واحد شوية، وتيجي على هذا القوام هذا. انا غادي نكبو دابا هنا في الكاس وغتشوفوا القوام ديالو. غير تبعوا الطريقة وتبعوا المراحل، راه غادي تنتوما غادي يصدق معكم ويجي زوين. تيجي بحال هكا خاطر كيف ما تلاحظوا، غير خليوه حتى تيبرد. ولا بغيتو يجيكم جاري شي شوية على هذا وزيدوا ضيفوا الماء بحال هكا. تيجي على هاد القوام هذا بحال هكا، تيجي ناجح 100%. بطبيعة الحال جربوا، ولا كان عندكم اي تساؤل او شي حاجة ما فهمتوهاش خليوها لي في التعليق وراني نجاوبكم. هانتوما كيما تلاحظوا تيجي هكا خاسر ورائع. بالنسبة للناس اللي يعني تنشوف ان الاغلبية ديال الناس يكون عندهم نيدو يعني متوفر في هذا الشهر الكريم، علاش لا ما توجدوش، يعني توجدي هكذايا لوليداتك شي حاجة اللي في الدار وعارفه شنو دايرة فيها، راه تيجي زوين بزاف، تيجي خاتر، تيجي على هذا القوام. وخليوه يبرد باش يخرج لكم داك المذاق ديالو الرائع، وتعطي واحد الكمية اللي وفيرة. نتمنى هنا الاعجاب ديالكم وتبارطاجيو مع الاهل ديالكم والاحباب ديالكم باش تعم فائدة للجميع، وخليو لي الاراء ديالكم كما قلت لكم، وشكرا لكم والتتبع ديالكم. وبطبيعة الحال اللي بغى تضيف عليه هكذا ال sirop ولا شي ملون راه ممكن. ها انتم تيجي على هذا القوام وبهاد الخثوره هذه، والمذاق ديالو راه تيجي رائع. غير تبعوا جميع الخطوات وجميع المراحل باش يجيكم حتى نتوما بهذا الشكل هذا. يلا بسلامة عليكم، نتلاقاو ان شاء الله فيديو جاي.